عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير، صحتكم لاباس، اموركم مزيانه. اليوم vlog جديد، فيديو جديد، كاين بزاف ما يدار. المهم دابا لقيتوني غادي عند حنانات صحاباتي، غادي نمشي لعندهم. بانت لي حنان جابت الجديد. المهم شكون حنانات؟ حنان ستار اكاديمي وحنان مايفولا. حنان ستار اكاديمي كتبيع البيجاما، وحنان مايفولا كتبيع الحوايج. المهم دابا غادي نمشي لعندهم. خرجت والو، قضيت واحد الغرض كان عندي، دابا غادي نمشي لعندهم ومن بعد غادي نشارك معكم. كاين اليوم عيد ميلاد ديال ماما. المهم خليكم معايا نشارك معكم شوية نهاري كيفاش غادي يدوز وصافي. لابسه هاد الكسيوه هادي، كي الحرارة، انا الصاد ما كنتلاقاوش. صافي يلا بلاتي ندوز هنايا ونكمل معكم. عرفتو كنتسنى غير ندخل للدار غير نغسل وجهي، اما دايرة حتى شي حاجة، ما دايراش l'écran، ما دايراش واحد الحبوبه يلاه بانت ليا، ما دايراش ال fond de teint، دايرة غير الماسكارا وهذا والايلاينر صافي، ودايره l'écran. ولكن والله الا باغا غير امتى ندخل للدار غير نغسل وجهي، ما نغسل وجهي ونعس واحد شوية. ناري ما يمكنش، انا والنعاس راه شي حاجة راه بزاف. المشكلة كنسهر بزاف بالليل وتتقلب لي ال programme كامل، كنسهر بالليل وكنعس بالنهار، يعني نتغدى ضروري خصني ندير la sieste ضروري. المهم خليكم معايا ندوزو نهارنا. بعدا كنبغي نشكركم على les commentaires ديالكم اللي خطيكم، شكرا لكم بزاف. يلا خليكم معايا. هانتوما انا دابا جيت عند حنان المحل، غنوريكم فين كاين المحل. كاين هنايا في bloc 6 في احشاش. هانتوما راه البوسطه راه باينة ديال bloc 6. هذا هو المحل بينك بيجاما، وهذا المحل ديال خويا مصطفى ستار اكاديمي parfumerie. انا نوريكم المحل. وهذا راه جبت الجديد les pyjamas. هانتوما les pyjamas راه عندها اثمنه زوينين. بلاتي دابا نعيط لها، راه كاينه عند خوها ونسول لكم على الاثمنه. كاينين هادو، كاينين les sous-vêtements بحال هكا، soit deux pièces une pièce على حسب كل واحد شنو بغا. كاين بحال هادشي هذا، وكاينين حتى les pyjamas طوال، وكاينين 3 pièces على هاد الشكل، وكاينين les pyjamas طوال، كاينين صنيدلات. هانتوما راكم بعد الموديل ديال البيجاما معلقين. شوفوا هاد زوينة حتى هي. حنان توصل راه كديروا للمغرب كامل فين ما كنتو، ياك حنان؟ توصل للمغرب كامل. و les pyjamas ابتداء من 80 درهم الفوق، من 80 درهم الفوق، ديال 50 درهم ال solde. وراه كدير les soldes بزاف. دابا نيت راه دايرة les soldes. المهم اللي بغات شي حاجة غادي نخلي لكم النمرة ديال تليفونها ونخلي لكم الانستغرام ديالها، تواصلوا معاها، راها كتصيفط المغرب كامل. sinon راه دخلوا الانستغرام ديالها، راه كتحط les pyjamas ملبوسين. كاين des pyjamas اللي كيجيو غزالين بحال des ensembles هكا، شفتوهم؟ راه كديرهم ملبوسين، كتحطهم ملبوسين، والناس اللي كاينين في اكادير يدوزوا عندها هنا المحل، راه كاين في احشاش. باش تصوري ما عندي سلعه، ما عندي والو. ما عرفتش ما عندك سلعه، انا غادي نصور المحل فين كاين حتى تجيب السلعة. هنايا المحل ديال حنان بينك بيجاما، وهذا المحل تخبات ديال ماي فولا. ها نتوما راه كتجيب حويجات كسيوات. دابا قالت لي علاش غتصوري، راه ما عندي سلعه، حيت سالات ليها السلعة، مازال ما جابت السلعة، مع باقي الناس معيدين. شوفوا هاد الكسوة زوينة. المهم راه باقي عندها كسيوات، واخا السلعة راه ما بقاتش، باقي عندها كسيوات، عندها les chemises، عندها كتجيب هكذايا بحال هادو، هاد les deux pièces هادو كيجيو زوينين. وحتى هي في الانستغرام ديالها راه كتصور وكتحط. ياك حنان وتخباي تما تخباي. المهم كاينين les jeans حتى هما، كاينه كتكون عندها السلعة، ولكن دابا راه كما قلت لكم راه سالات لها السلعة. كاينين في شارع واحد بجوج بيهم في bloc 6، ياك bloc 6 هذا en face مع البوسطه، en face مع البوسطه. اش كتخبى زعما حيت يلاه فايقه. كاينين هاد les t-shirts طوال هادو بحال هكا اللي كيجيو 3/4، كانوا ديما كيسولوني عليهم. ها هما راه عندها les t-shirts طوال حتى هما تقاداو، كان الكحل كان الابيض، كانوا بزاف د اللوينات. المهم مرحبا بكم، شوفوا حتى الزيوفه راه كتجيبهم، شوفوا راه سالاو حتى هما، باقي غير شي حاجة قليله بس كتجيبي السلعة. راه ان شاء الله. هنايا دخلت للدار، درت الطويجينه فيها خضيره، المهم سلاوي البطاطا وخيزو واللحيمه، ودزت جمعت الدار. وهنايا دزت جمعت هاد ال séjour هذا، راكم عارفين حنايا هاد البلاصة هذه هي اللي كناكلو فيها، فتقريبا راه يوميا خصها تجمع حيت راه ما يمكنش الدراري راه كيوسخوا. غادي تبان لكم غير الزربيه كيفاش ولات فاش كياكلوا، خصوصا نوح كيرون بسلامته داكشي كامل كيبدا يتلح في الارض، فضروري خصني ندوز ليها l'aspirateur. هاد النهار هذا كان العيد ميلاد ديال ماما، ف غادي نشارك معكم شحال من حاجة. فكما قلت لكم هاد النهار كان بزاف، غير شاركت معكم البلايص فين مشيت، شنو درت وفين خديت شحال من حاجة. هذا هو ال vlog غالبا ديال اليوم، خصوصا البنات اللي كيقولوا لي مريم بقاي تشاركي معنا البلايص هكذايا، فين كتقداي، فين كتمشي هنايا في اكادير ما كنعرفوش، اولا البنات اللي يلاه رحلوا لاكادير مرحبا بكم بعدا كاملين. المهم هنايا كيف كتشوفوا جمعت سست زعما دوك les canapés ودرت l'aspirateur صافي. المهم روتين عادي quotidien كيف ما مولفين كنديرو كاملين في اي دار، هادي حاجة عادية. الناس اللي كيسولوني على الطبلة كيقولوا لي مريم راه الطبلة عالية على ال séjour. البنات انايا كما قلت لكم الطبلة راه دايرينها باش ناكلو ماشي للزواق. ما عنديش داك ال séjour اللي غادي نحط فيه غير طبيله ديال الزواق فقط، لا. خصني ضروري طبيله اللي نكونوا جالسين مرتاحين فيها باش ناكلوا على خاطرنا، يعني ماشي نتحناو عليها، فهمتوا؟ ان شاء الله غادي نبدلها، ولكن غادي يبقى دائما نفس العبار حيت هذا هو العبار اللي مناسب بالنسبة لينا. هنايا من مورا ما تغدينا مشينا انا ومنى، كنت بعدا عند ماما في الدار، من موراها قلت لمنى يلاه يوصليني بغيت نمشي نقضي واحد الغرض. ماما ما فراسها ما يتعاود، فهنايا دزنا نيشان مشينا عند دريم هوم حيت فكرنا حتى عينا، وفي الاخر قلنا غادي ناخذ داكشي اللي هي محتاجه، وما لقيناش احسن من دريم هوم. الصراحة دريم هوم كدير الاثمنه زوينة، الاثمنه مناسبة بزاف، وعندك كاع المعينات les nappes. راه كتشوفوني les nappes اللي كناخذ راه دائما من عندها، الناس اللي كيسولوني على les nappes دائما من عندها. غادي نخلي لكم نمرتها هنايا، كاينه في سوق نموذجي في حي المسيرة، و توصل راه كديروا المغرب كامل، كاينه في l'entrée 4 بالضبط. ودابا مشينا دوخاتني الشمس، مشينا شفنا الكادوات لماما، نمشيو دابا ناخذ لها البوكيه الورد ونطرقوا الحلوة وداكشي. المهم داك العيد ميلاد ديال الدقيقة 90 ما قلنا لماما والو، على بالها واقيلا راه نسينا، ولا تلقاها هي براسها واقيلا مسكينه نسات عيد ميلادها، غتكون نساتو صافي. ما قلنا ليها حتى شي حاجة. دابا قالت لي فين غادا، قلت لها غنمشي نقضي واحد الغرض وتحطني منى في الدار ونمشي فحالي للدار صافي. قالت لي صافي واخا صافي، ما ذكرنا ليها والو. دابا غنمشيو نجيبو البوكي، نطرقو مروان نجيبو عنده الحلوة، ومن موراها نمشيو للدار ياك. نطرقو الدراري ونمشيو للدار صافي. هادشي اللي كاين، يلاه خليكم معايا. المهم بالنسبة les cadeaux فكرنا حتى عيينا منى، فكرنا حتى عيينا وقلنا عرفتي غنمشيو ناخذ داكشي اللي هي اصلا باغاه في الماين، يلاه. ومشينا خدينا عليها. شيماء حتى هي قالت لك غادي تمشي، مازال ما سالات هي غادي تمشي واحد شوية ترجع لعندها. بالنسبة للماين وداكشي راه كناخذو من عند دريم هوم حيت هي اللي كدير اثمنه مناسبة وعندها كلشي. بصراحة الاثمنه ديالها زوينين ياك. الصراحة والله الا الاثمنه ديالها واعرين مناسبين، زعما كتلقاو عندها كاع داكشي اللي بغيتو، الاثمنه زوينين ماشي دوك الاثمنه المشحطين. ايوا هادشي اللي كاين. وهنايا ما حدنا في السوق النموذجي، مشينا للباب الاخر، ما بقيتش عاقلة اين entrée بالضبط. المهم l'entrée اللي كاينين فيها صحاب الخضرة، تما فين كاين Coin des Fleurs، راه معروف كيدير اثمنه زوينة وعنده الوريدات غزالين. شوفوا لي البوكي، غندير هكا باش يبان لكم غزال من عند Coin des Fleurs، راه معروف كاين في السوق النموذجي. داير ليا الدونتيل هذا من هنايا، وهاد les papillons جا زوين. المهم البوكي هو ديناه. دابا غادي نمشيو ناخذ الحلوة. وبطبيعة الحال في الحلاوي les macarons داكشي راه ما تلقاوش ما احسن من مروان Plaisir Sucré، كاين في اكادير باي. غادي نخلي لكم حتى هو نمرتو، حيت عارفه الناس كيبداو يسولوني بزاف على النماري ديال البلايص اللي كنشارك معكم. المهم مروان راني كنتعامل معاه من قبل ما يحل المحل، وهذا الشيء راه الناس زعما عارفينه، وتبارك الله الناس اللي مجربين راه عارفين علاش كنهضر. الجودة عنده رائعة بزاف والمذاق ما نعاودش لكم. الكاطو ها هو جبناه، غنمشيو دابا نحطوه عند شيماء في الدار باش ما يبانش لماما. غنمشيو دابا نحطو الكاطو عند شيماء في الدار باش ما يبانش لماما. وسميتو ونطلع انا normalement قلت لها راه غادا للدار، ولكن دابا غنقول لها مازال، غنقول لها ساليت مع السيدة وجيت لعندكم حتى لواحد شوية ونمشي. هادشي اللي غادي نقول لها. صافي هادشي اللي كاين. سالينا وقيلا ياك نضغطو ليها انا ما كاع لا نكره الحاجة. تشت عرفتو. غنمشيو نطرقوهم صافي، ونمشيو دابا للدار نجلسو نتسناو شيماء حتى تسالي، وغادي تمشي حتى هي قالت لك تجيب ال cadeau ديالها عندي تدريمهم وسميتو. وعاد ديك الساعة نعيط على راجلي والدراري وعاد نطلعو هادشي هذا من عند شيماء. يلا خليكم معايا. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. قالت لك واش شهر 7 هذا؟ Joyeux anniversaire maman, joyeux anniversaire. كاسامباركي هنا كيف كتشوفوا حاولنا نفرحوها واحد شوية، واخا داكشي اللي درنا قليل مقارنة مع داكشي اللي كدير كامل على قبلنا. الله يخليها لينا والله يحفظها لينا. وكان هذا هو ال vlog ديال اليوم، كنتمنى انه يعجبكم ان شاء الله حتى الفيديو الجاي، وبسلام عليكم.